السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم مطبخ رزا الفاسية. اليوم اخوتي بغيت نشارك معكم دنجال كيجي رائع. انا متأكدة غتعجبكم هذه الوصفة وغتصوبوها. وصفة بسيطة، مقادير بساط موجودين في كل بيت، طريقة جديدة. خليكم معايا مع المقادير. عندي هنايا دنجال، كيلو ديال الدنجال، 3 البيضات. وصفة بسيطة ومقادير بساط. غنقشرو الدنجال بهذه الطريقة هكا كما كتشوفوا معايا. لاول مرة كيشوف مطبخ رزا الفاسيه يفعل الجرس ويدير لايك، فضلا ليس امرا. الله يطول عمركم، الله يحفظكم ليا، وشكرا على التعليقات ديالكم الزوينة. والناس الجداد اللي دخلوا عندي مرحبا بكم، الف مرحبا، لا القدام ولا الجداد مرحبا بكم. الدنجال انا صوبت كله قشرته بهذه الطريقة هكا. دابا غنقطعوه هكا tranches هكا على هاد الطريقة هكا، قطعته شرايح هكا، وغادي نقطعوه هكا من الوسط على هاد الشكل هكا. راه وصفه بسيطة. كله غادي يمشي معاه هكا بهاد الطريقة. هانتوما كتشوف ساهله، ما كتاخذش الوقت، وتبارك الله تيجي غزال تقرميشه وغزال ولذيذ. نتوما لاول مرة كنشوف مطبخ رزا الفاسيه يفعل الجرس يفعل الجرس ويدير لايك، فضلا ليس امرا. ما تنساونيش من اللايك، واللي تيرفع الفيديو وشي تعليقات زوينة بحالكم. الله يحفظكم، الله يطول عمركم، داخل المغرب وخارج المغرب. هانتوما صوبتو بهاد شرايح هكا كنصوبو. ان شاء الله مازال وصفات جدادين ان شاء الله ننزلهم. دابا درتو في هذا الاناء هذا، درت عليه الماء. هنا عندي الماء راه طايب، درت عليه الملحة هانتوما كما كتشوفوا معايا. غنديرو يتسلق، راه ما تياخذش الوقت شي 10 دقائق ما تيكملهاش. هنا عندي الدقيق، هنا عندي الفلفل الاحمر هي بابريكا، عندي قزبر بودره، قزبر بودره، درت لها الملحة، الملحة راني درتها. عندي هنا الزعتر، هكا، وغادي نشوفوا معايا. عندي هنا 3 البيضات، عندي نضيفوهم. لاول مرة كنشوف مطبخ رزا الفاسيه يفعل الجرس يدير لايك، فضلا ليس امرا. واللي ما اشتركش القناة يشترك في القناة، فضلا ليس امرا. الله يطول عمركم، الله يسركم. عندي هنايا la moutarde هي الخردل، عندي 2 معلقات، ندير 2 معلقات ديال la moutarde. غادي نطربوا هاد العناصر، نخلطوهم نخلطوهم مزيان. دابا عندي المقله هنا سخونة، راني درتها سخنات، المقله فيها الزيت نباتيه. نخلطوا هاد الدقيق مع التوابل اللي صوبنا، غنديرو في هاد البيض ولا موطاغ اللي صوبنا. هانتوما كما كتشوفوا معايا راه بسيطة غزاله، درتها للعشاء غزاله غزاله. دابا غادي نديرها في هاد التوابل، في هاد الدقيق عفوا، مع ديك التوابل، ونديرها في البيض، نغطسوها في البيض. المقله تكون سخونة. راه وصفه غزاله، وجربوها وكتبوا لي في ال commentaire. وصفه غزاله. بحال دابا تكونوا غتصوبوا الدنجال اللي تسلقوه، ديروه بحال دابا هذاك. بحال دابا تنشفوه هكا مزيان باش ما يبقاش فيه الماء. الدنجال ديروه على ورق صبانه ديال اللي كنمسحوا به، ديروه وديروا عليه، نشفوه مزيان وعاد ديروه، عاد تغطسوه في الدقيق باش ما كيشربش الماء، باش الماء ما يبقاش فيه. هادشي علاش بغيت نوصل الفكره. راني نشفتهم انا، عاد درتهم في هنايا، عاد درتهم باش ما يبقاش فيه الماء. كله غادي يمشي معاه هكا. اجربوا هاد الوصفة وكتبوا لي في commentaire، كتجي غزاله ورائعة وناجحة. دائما كنجيب لكم وصفات بساط، ولكن ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، رائعين، كيجيو غزلان تبارك الله. مازال ان شاء الله الجديد. ما تنساونيش من ال like وفعلوا الجرس، فضلا ليس امرا. الله يطول عمركم، الله يحفظكم ليا اصدقاء والصديقات. شكرا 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 لكم بزاف، كنبغيكم بزاف، الله يحفظكم. كله غادي يمشي مع هاد الطريقة كما كتشوفوا معايا. هي جربوها، كتبوا لي في ال commentaire. عندي وصفات ديال الدنجال تبارك الله كاينه بزايد، بغيتوها ندير عاوتاني طريقه واحدة اخرى نديروها، اللي بغيتيو. مازال ان شاء الله فيديوهات جداد ان شاء الله بكل شكل ان شاء الله. هانتوما كيجي مقرمش غزلان غزال غزال. اللي جربوا هاد الوصفة جربوها، انا متاكدة كتعجبكم وغتصاوبوها. هنا عندي المعدنوس، عندي بصله خضاريه، بصله هذيك ديال دابا ديال الخضرة زوينة، بصله صغيرة. عندي هنا الطون، هادشي اختيار، انا بغيت نديرها بهاد الطريقة، نتوما بغيتو بحال دابا ديروا فيها المايونيز، شوية ديال الطون، الا بغيتو ديروه ديروه، ما بغيتوش ما ديروش ما ديروش. ديروا فيها التويمه حتى هي كتجي زوينة. انا درت فيها هنا ياغوت مسوس، طون، البصله، معدنوس. انا بغيتها راسي هكا، نتوما اختيار راسكم باش ما بغيتو الصلصه ديالها تصوبوها، هادشي اختيار ليكم يعني باش ما بغيتو تصوبوها. انا صوبتها بهاد الطريقة هكا، تجي غزاله حتى هكا، جاتني غزاله عجبتني غزاله غزاله. ولكن الطريقة ديال قلت لكم مايونيز مع الثومه حتى هي كتجي زوينة مع فلفله مرقده هكا، حتى هي كتقطع حارة، حتى هي كتقطع فيها باش ما بغيتو تصوبوها، يعني هذاك الشيء اختيار ليكم باش ما بغيتو تصوبوها. انا صوبتها بهاد الطريقة هكا، هانتوما الشكل ديالها كي كيجي النهائي. وصفه بسيطة، مقادير بساط، موجودين كل بيت. درتها الصلصه غزاله ديالها رائعة، جربوها كتبوا لي في الكومونتير. وصفه بسيطة وغزاله. تبارك الله غزاله غزاله. انا ما سخرتش بالقطار مازال كنزيد. غزاله غزاله يا بنات، جربوها. لاول مرة كيشوفوا مطبخ رزا الفاسيه يفعل الجرس ويدير like فضلا ليس امرا. الله يحفظكم، الله يطول عمركم. ما تنساونيش من like، هو اللي تيرفع الفيديو وشي كومونتيرات زوينة بحالكم. الله يحفظكم، الله يسركم. شكرا على المتابعة مع فيديو ان شاء الله جديد. مع السلامة.